سير. عاود من الاول. شديتو شديتو. الشوطه جبانو. هاد البلاكي ديالك. مليح. الشوطه. ها هو شوف شبعان كروفيت. دابا هاد ال plat الا بغيتي تقصيه خصك bac plus 2. نبدا بكروفيتا وحده، نبدا بها نحلها هي اللعيبات ديالها ونغمسها في هاد la sauce، فهمتي؟ نغمسها في هاد la sauce من بعد نقصها. فهمتي كيفاش تدوز؟ عاد تدوز للحوت الاخر، هذا اللي لتحت، هذا اللي لتحت وقيلا الفرخ، تدوز الفرخ تدوز ال sole، فهمتي؟ جبان. عقلت على هذا جبان كولوبان، جبان كولوبان. باقي واعر. باقي كاين. هو كاين لك اللي تاع لك الدرسه. ويل. والله الا تاكلو الطير. بان سكار هو فيه المذاق ديال فليو، فيه المذاق ديال فليو. كاين اللي كليتيه وبغيتي تعاود تهز كيلصق لك بين درسه ودرسه، فهمتي؟ ويلي. صعيب باش تعاود، والله الا vrai. قاصح، تيكون قاصح. قاصح قاصح، تجبد ويجبد. وجب. هذا راه المغرب ديالنا. مرحبا. ما ساكنه. نعم. وقيلا ولد كنت صغيره صحاب لي بوط. على القريه شتيها. سال هنا فين ساكن زوز فلوس. 2 شهر 5 2026، صورة ب2 شهر 5. هنا فين كيسكن زوز فلوس هنا. شو دارهم واعر. واش كيسكن هو في القرية؟ والله ما سمعتك. واش كيسكن هو في القرية؟ واقيلا. مرحبا. هاني صوت كيبان في ال record ياك؟ مشكل. ماشي مشكل. ماشي مشكل. ديما الدكاد اتاي زوز فلوق، ديما الدكاد اتاي دكاد اتاي زاد اللعيبات شنو دابا. هادي كوزينه، واش كوزينه فيها مقالي؟ كوزينه داير فيها كرسي gamer، داير فيها كرسي gamer اصاحبي، داير ال setup في الكوزينه. لا هو الا راه اش كاين؟ ضدنيش مقصي. مقصي ومقصي ومقصر بجوج. باش يجي قريب اتاي. السلام عليكم اصدقاء الاعزاء، في دايرين بخير، لاباس عليكم. انا عاود لكم واحد الحجايه ما عليا ما بيا الاصدقاء. كنت غادي نعطي الماكله للمشه، المشه اللي لقيت هذاك المره وانا طالع للمشه بالماكله، وانا كنلقى واحد لقيت هذاك المره وانا طالع للمشه بالماكله، وانا كنلقى واحد الفريخ، واحد الفريخ perroquet في السطح هاجمين عليه الفراخ. شي perroquet ضايع شي واحد، باينه ضايع شي واحد، هرب شي واحد ولا شي واحد طلقوه هدا بجوج. عمرك طلقتي الفراخ ملي كنتي صغير؟ لا عمري ربيتهم. ويلي. والله عمري ربيتهم. كانت في الحساسيه. شحال من فرخ ربيتو دوز عندي عامين 3 سنين وتنطلقو. ويلي. والله تنقول له الحريه، سير الحريه ديالك. دابا كنت كتقطع لهم جناحهم. ها؟ يعني عمرك حيدتي لهم جناحهم؟ لا. وانا نشوف داك الفرخ وانا نقول خاصني نشد هذا الفرخ هذا باش ما كان، وانا نهبط كنجري، هبطت كنجري، سمحت في الماكله ديال المشاش في كل شيء، وانا نشد القفز ديال زريقه ومرته وانا نطلعو للسطح باش هذاك ال perroquet يجي لهذاك القفز ديال ال perroquet، لحقاش ال perroquet بحال ال perroquet يجي عندهم. وانا نقني عليه، حطيت ليه داك القفيز في السطح وانا نتخبى في العشه تاع المشاش، وبقيت كنتسنى الفرخ واش يجي، لحقاش انا بغيت نشد هذاك العصفور الاصدقاء، ما عرفتش كيفاش ندير ليه، ما عرفتش، بغيت نقبضو، فهمتيني؟ ال perroquet اصاحبي رصيق جاب. عيب شد فرخ هربان اخي زوز فلوق. ها هو الفريخ الاصدقاء، يا ربي تشد يا ربي. هو هذا ال perroquet مسكين. المهم راه حنا حاطين ليه القفص الاصدقاء، راه هو فيه زريقه ومرتو، دابا تنتسناوه يهبط، يا ربي ما يعلقش. هبط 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 اصاحبي هبط. استنى يهبط. او شي زمر عليه. ها هو هبط الاصدقاء، ها هو هبط. زيد yes. ها هو يا ربي يدخل، يا ربي يا ربي. Oh my God. شديتو شديتو شديتو. وي شدو كيفاش دار؟ هبط عندهم. شديتو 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 شديت ال perroquet. ها هو مسكين حصل. ها هو بقى لاصق في القفز. صغيور الاصدقاء واقيلا فهمتيني. ها هو مسكين صغيور. Oh my God. بقى لاصق في القفص. ها هو لقى ماماه وباباه. ها انت هذا دريري صغيور مسكين فهمتيني، كيقلب على بوه وامو. ها هو بوك وراه هي امك. واش يشبهوا ليه. حنا صيدنا perroquet الاصدقاء. فين؟ تيقرب لعند بوه. رقم شدو. فهمتي دابا تيقول ليه الوالد، تيقول ليه الوالد خونا، تيقول ليه سير بعد مني. صافي رجعوا ولدو. تيقول ليه انا ما غير بغيتش. رجعوا ولدو. بحال والو نربيهم انا. perroquet فيها الصداع اخويا perroquet، ولكن زوين. كنحطو في السطح عندنا الفوق. دريتي هنا. الاب والابن ديالو. مسكين دابا هاد الفريخ هذا صغيور كان تالف. الفريخ الاصدقاء كان عيان مسكين وبقى كياكل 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 ودابا نعس. بغيت نشوف واحد تيدير لي réaction واش يدير ال thumbnail. كيفاش؟ يدير شي شنو؟ يدير thumbnail. شي واحد اللي صايب لي thumbnail، شي واحد اللي صايب لي thumbnail. شي thumbnail؟ هي التصوير. واعر. ChatGPT واش يصايبها. نشوف لك الدري لا عرف واحد خونا ولكن يقدر كيعوج شوية الوجه ChatGPT فهمتي، كيخربق الوجه. واش يقول لنا؟ مبقاش بغا يتشارجر لي تليفون يلاه الصح. oui. تنتسنى جاي والله الا vrai تنتسنى جاي. قلنا له واش تقدر، مشى عطينا صوير من صويرته. يمشي جا رايان نشوف واش يصايب لينا. أمينة فين مشيتي؟ وأنا معاكم. شوية في ال lumière. ناري بدل لي هذاك زوز bloc. ChatGPT راه مكلخ. صوبه. Test. سمعوني. Oui. اه فين مشيتي اصاحبي؟ قول ساعة لي اخويا قد شي لعيبات وصافي. مناش غيكون زعما مبقاش كيتشارجا ليا التليفون؟ اخويا اما من البرد. ال chargeur اما من بلاصة ال chargeur، لا بجوج. ماشي من التليفون. لا. حيت عندي chargeur ديال سامسونج. ها ما عرفتش. زعما يكون من ال chargeur. جرب شي chargeur اخر. هي اللي فيها والله. شحال ما شفت فيديو في يوتيوب قال له هذا كيما هو بحال هكا طويل. ياك شي vlog. لا هو هذا. درت هذا ال vlog. مع الفرنساوي. La personne. أخي دون. يلا. أخي زعما تصدق قلت لك أخي دون. يو. قلت لك زعما واش نبدل ال chargeur. اش قلتي؟ قلت لك واش نبدل ال chargeur ولا من التليفون زعما؟ تقدر تبدل ال chargeur هو الاول. شوف ما تمشي تبدلو، غتمشي عند مول التليفون، غادي ليه التليفون ديالك وقلب ال chargeur واش خدام ما خدام، عرف هاد ال défaut في التليفون. حيت دير ليه شي راس ديال السامسونج، دير كارت ليه بزوج vlog. كيفاش دير ليه ديال السامسونج؟ ما فهمتش. داير راس ديال سامسونج وكابل ديال ايفون، فهمتي؟ يقدر يكون la faute من هذاك من ياك. يقدر يكون مشكل من الراس مبقاش كيشارج. ياك. بدلت الراس. هادشي اللي يقدر يكون غندير. الراس هو اللي داير لك المشكل. عرفتي الراس ديال ايفون راه غالي، غادي 500 درهم. داكشي باش شراتو الخوادري يعني. ياك original. Original. وشي حاجة copie. جرب شي راس اخر، جرب شي راس اخر يكون خدام. ال vlog تبدل. عمر درت شي ايفون اخويا، انا ديما كنديرها. نقادو انا اخو ريدمي وسامسونج هو احسن تليفونات والله. كتلقى بعدا تهرس لي، قلت لك مشيت تقادوها ب 200 درهم 300 درهم تقادو. ما كيتهرسوش دغيا. وما كيتهرسوش دغيا، كيصبروا. ودي. وال charge فيهم مليح، سير يومين 3 ايام ما تشارجي وما كيسخنوش. كذبوا عليك كذبوا عليك. انا والله الا يومين دابا ما كنشارجيش التليفون ديالي، الا كنشارجي مجهد كنتكونيكتا هكذا في فيسبوك والله ما كياكل ليا بزاف. راه إيه التليفون عندك؟ عرفتي السمية لي اخويا الريدمي داير فيها اللعيبة. المهم الريدمي شتي هذا مليح، هذا مليح. عرفتي ياك؟ المليح. لا خرجت جديدة هذه مليح، مليح كتشارج وكلشي ما كتدخل ما والو. بحال والو ناخذها. شد شي ريدمي وني راسك. ايفون راه كيهبط لي داك ال batterie صافي كيمشي لي، يهبط لك 90 80 70 صافي مات لك الايفون مشى. صوب عيب الصدق. شركة 120,000 ياك غدوز به واحد 4 شهور. 86 مزيان، عندي 86 انا مزيان. 86 مزيان، 86 88 عندي ايفون 16. ولكن شوف من هذيك مزيانه، شوف ولكن لا هبط لك 70 صافي مشى هرب. غتبيعو شاري ب 100، مثال شاري ب 100,000 ريال غتبيعو ب 50,000 ريال، النص ديالو ولا 60,000 ريال، النص ديالو مشى. بحال بعتي بثمن bypass. Yep. آه. صافي قول بحال شريتي دابا نشرح لك، بحال شريتي الحوت في الماء وصافي كتدوز بيه واحد الخطرة وحيدو بشري واحد اخر. علاش دابا دوك لاباس عليهم؟ علاش ديما كيبدلوا في الريدمي؟ علاش كيبدلوا بيه؟ يقول لك ديما في الايفون راه كيهبط ليهم، كيدوزوا به عام كيهبط ليه 80 82 86 كيبيعوا. واش فهمتيني؟ انا ولد خالتي 100%. عنده 11 Pro Max ملي يلاه كان خرج. تخيل معايا دابا شحال، شي 2017 يمكن ياك خرج 11 Pro. عرفتي كي ولا خردة ثقيل وما كيديشارجا دغيا وما كيتشارجا على عام، فهمتي؟ هادي عرفتي دار لي انايا، ضربني البرد في راسي يا خويا والله ما شكيت عليكم. علاش دوشت مع شي 11 د الليل دوشت. الله اكبر اخويا سعداتك والله دوشت والله. كنت في اكادير اصاحبي، لا جيت من اكادير. انت ولد فين؟ ولد اكادير انا كنت ساكن في هو بعيد علينا بشي 30 كيلومتر بحال هكذا. ياك لبست واحد اللعيبة واحد القبيه جبتها معايا كنت لبسها نسيتها هي اللي غادي نلبس غنلوح عليها في راسي. بلاتي انت ان logiciel داير باش تبين داكشي اللور من اللور. هذا فوتوشوب بغا ندير به زوج blocs، فهمتي؟ والدون انا نوريك كيفاش داير ليها stream. واش داير VCam؟ هادي هاي ها نشوف ندخل نشوف وردي تخدم كاع شتيها. دابا انايا بغيت ندير، شوف بغيت ندير هادي، بغيت ندير هادي. فهمتي كيفاش الديكور اللي بغيت نديرها نديرها. وراه مليح. كنستريمي بيها صاحبي، كنستريمي بيها فهمتيني. كتستريمي انت؟ يا انا نوريك سميتو. خصني كيفاش خصني ندير لك باش تشوف الديكور عندي دابا واش داير، كيفاش عندي. انا نشرح لك دابا بلاتي. كي مزيان ال thumbnail هادي مليح واعر مزيان ال thumbnail. وزاد لي الحواله. غادي ندير شي فيديو في يوتيوب مع زوز. هذا ديال reaction صافي مزيان. هادي ندير لها save export. ديك ال son عندي كيفاش داير، ضربتي عليه. فهمتيني علاش انا داير هذا، علاش انا داير هذيك اللعيبة ماشي باش الحيط على حسب الحيط. انا نوريك بلاتي انا الكرسي. شوف تنقد معاك هاد اللعيبة هادي شارجي. قد معايا الله يسر لك. لا نكملو ال reaction، نكملو ال reaction. سير شنصور يضرب واحد النعيسه مع راساتو وهو فاق. الاصدقاء دابا مع العيد الكبير قررت انني بس عندهم قوة تبارك الله. نشري ماكينة ديال الكفتة اليوم، غادي نشري. مبروك الكاميرا اخي طارق. الله يبارك فيك اخويا. اصدقاء ماكينة ديال الكفتة درت واحد الابحاث هنايا في الانترنت، لقيت بلي الماكينات ديال الكفتة كاين مثلا ماكينة الكفتة، كاين مثلا ديك الماكينة ديال الكفتة اللي كاينه عند الكزار اللي كيطحن فيها اللحم للناس، هذيك ديال الحديد هذيك صحيحه. علاش كيطحن الكفتة كل نهار؟ وكاينه واحد الماكينة كتباع في الاسواق الكبرى بحال ماكينة الكفتة ولكن كتكون ديال البلاستيك، فهمتيني؟ ولكن كطحن حتى هي الكفتة، كدير شي 600 درهم ولا 700 درهم ولا 800 درهم واقيلا، غالية. وكاينه ماكينة ديال الكفتة يدوية ديال اليد. Donc عقلت على هذه الماكينة ريان، ديال الكفتة هذيك. عقلت على طارق على هذه الماكينة ديال الكفتة هذيك. وما تطحن حتى وزها صاحبي. ديال الحوت اصاحبي، هذه راه ماشي ديال اللحم، هذه راه ديال الحوت. راه الحوت ديال السردين خفيف. عرفتي السردين كيفاش؟ نشوفوا شي وقع، نشوفوا شي وقع. واش طحن الهدف ديالي غادي يطحن في ال live، غيطحن مباشرة. Donc غنديروا اصدقاء واحد التجربة وغنمشيو نتغداو داك الماكينة اليدوية، نقلبوا عليها ونجيبوها باش نطحنوا بها الكفتة. هادشي اللي كاين اصدقاء، صافي هادشي اللي غنديروا. Let's go، نلبسوا حوايجنا ونقلعوا نشدوا الطريق. OK غنمشي يا اصدقاء، غنشري ماكينة الكفتة وغادي نشري باش نطحنوا داكشي بالكفته. نشريو بيبي، نجربوا بيبي. Let's go guys. نشري بيبي، يطحن بيبي. تبان لك طحن ليه ولا ما يطحنش ليه؟ وكاينه واحد العجاج، كثيف. اجي باقي عنده طوموبيل زوج بلوك. إيه، باقي عنده، باقي حنا عنده. غاديين الاصدقاء. كان باع هذيك اللي كانت عنده بالي ولا ما عرفت شنو كان. المحلات الوسط نتاع المدينة، وغندوروا على بزاف شوفوا الماكينات الكفتة. غادي نمشيو الاصدقاء لواحد المحلات في وسط السويقه، لداخل. السلام عليكم. ما عندكش ديك الماكينات ديال الكفتة؟ ياك صافي. خليه والو، خليه. ما عندوش اصدقاء. السلام عليكم. السلام. باش عندك ديك الماكينات ديال الكفتة؟ كاينه العادية ديال العديد. كاينه. ماشي مشكل. هادي. شحال تكون دايرة؟ شحال تكون دايرة؟ اي شحال دير هذيك؟ شحال تكون دايرة؟ شحال؟ شحال؟ شي 150 درهم تقريبا. 50. انا تنقول شي 120، 100 درهم كاع. لا لا، غالية يا صاحبي، غالية. oui. هذه العصير وغالية يا صاحبي، شي هذه العصير وغالية، سير تلقى. ديال لامانيو. هو اللي كيخدم. ما شحال قالت لي؟ اي شحال دير هذيك؟ 2400. شحال؟ 120. جبتها لاصقه allez. انا 30 درهم اللي بيناتنا. لا، أنا. لا. ديال لاصقه. لامانيو. هو اللي كيخدم. تتشطر تتشطر. خدمتي باش تعرف شي، واخا تشوف هاد ال pièce inox. 100 درهم ياخذها. حديد كلشي كيتزين. وداك الشيء باش بياخذ ما تعرف. الناس كيبغيوها، لا بغاها تدير الغرض. كاين غير هاد ال marque هادي، ما كاينش marque. هذه اللي كاينه. هادي الصغيرة. كاينه ديال الضوء هذه. ها شوار هادي. حتى هي كطحن الكفتة. المهم هي ديال الماكينة تنظن. 100 درهم ناخذها. خذ 2200. والله يا 100 دابا هذه درهم. لقيت انا ب 100 درهم. ها يلا خذ، يلا الصباح. يا 100. ماشي مشكل. جميع يا الطابور. باش. قالت لي. دابا هذه لقيت انا ب 100 درهم. ها يلا خذ، يلا الصباح، هذا ماشي مشكل. جميع الصباح هذا. الطابور ديالك. مشى عندهم الصباح بكري باش يلقى الحوانت يلاه حلو، فهمتي؟ وياخذ بالثمن اللي بغا. والله. ايش تيبغي داك بنادم، تيبغي ديك اللعيبة ديال البيعة الاولى، فهمتي؟ اي واخا. حنا افتتاح. الماكينة ديال الكفتة. واخا يبيعها براس مال. اصدقاء. غتكون الجملة دايرة شي 70 درهم هذه. دابا غادي نمشيو نتغداو الاصدقاء، نقلبوا على شي بلاصة ناكلوا فيها السمك التونه. هذا هو المحل اللي غناكلو فيه الحوت. 20 درهم، بدا من 20، 25، 30، شحال بالنسبة؟ 20 درهم مخلط. غديها. لا ما غنديرش انايا. شكرا. قول لي طارق، عندك فالو؟ فالو ايه باقي سالي عندي. ونقصرو فال، نسالي ونقصرو فال، سالي هاد البلوكات. إيه. او على طبق، على طبق. راه قلت لهم كيفاش يتكال هذا في الاول. بسم الله. دابا غادي نضربوا حوت مقلي. ايوا هاد الناموس عرفتي قداش اصاحبي، شنو ولا؟ كاين الكروفيط هنايا. هاد الحوت مقلي ما نقدرش نزعم عليه بزاف، تيكون مزيت اصاحبي ديالك. كناكل خويا، انا ما عرفتش، انا كناكلو انا الله الا ضراني كناكل. المعدة دابا ما عرفتش مالي صار. والله لا شتي كروفيط. الحوت. هادي 20 درهم، هادي بغي نسير ب 20 درهم. la sauce وخبيز. يا بسم الله. la sauce تكون حارة هادي. قلت التيك توك هذا. وكلا هذيك بيتزا. ها الراحة. بيتزا ولا وكلا طاكوس. هذيك هي والجلفه ديالها. 20 درهم. كروفيت. ها؟ كروفيت كلا جلفت. وهذيك الكروفيت بالجلفه ديالها. هنا وقف وقف. هادي 20 درهم، هادي بغي نسير ب 20 درهم. ما la sauce يمكنش. وخبيز. والله الا كنهضر معاك والله. Impossible، ما كلاش الكروفيت هو اصلا. تفرج. تفرج. النظر، عندي حاسه النظر انا، تفرج. Oui. وإذا عبد العزيز يعني واخا تشوف كيف. بغا نتفرجوه تياكل القر ما ياكلش كروفيت. ياكل. ما كلاش كروفيت اخي طارق. كتزيد، واش كتزيد فيه انت؟ خلي الفيديو. لا ما زدت ما والو، ما زدت ما والو. ها هي ها هي الجلبه ديال والله الا الجلبه. شوف. ها هي كروفيطه بالجلبه ديال الله اخي زبلوك. والو ما يضيع. لا اخي زبلوك، تعديتي عندنا في هاد اللحظه، تعديتي على الكروفيت. طاكوس. نقزوا الماكله. صافي بيبي ما لقيتوش. امشي شري بيبي. السلام عليكم. عنده الجهد اخويا زوز فلوق، والله الا عنده الجهد. هادشي فلوق اصلا شحال تيدير فيه؟ شحال من بلاصه، بزاف د البلايص. السلام عليكم. شحال الدجاج الكيلو؟ 320. واحد نص كيلو. عليه 320. هي 10 دراهم، 5 دراهم في درهم. 19. ها؟ 12. 320 هي 15 درهم وشي حاجه. 12. دور مع الزوايقيه. واش بغيتي دابا حي ولا بغيتي مذبوح؟ لا حي هذا. هو نص كيلو راه بغيتي دابا انت نص كيلو. نص كيلو. نص كيلو 340. صافي مرحبا. هي 18. جوج. هذيك ولا هذه؟ جوج دراهم. مجموعه ياك. تعطاني واحد الطريف انت جبالو اصاحبي، جبالو جبالو اصاحبي، مريقله واحد الحليوه. عطيه دابا السنه. الحلوه ديال جبالو بحال فيها اتاي، اتاي والحامض. ها انت المذاق ديال اتاي والمذاق الحامض والمذاق الفليو. صافي هادشي اللي كنا اصدقاء غنديروها شي في الثلاجه اللي غنطحنوه، وغادي تا نرتاح ونحلو يماها تا نرتاح. انا باغي نرتاح. ها جيت للثلاجه سير تما ونضربو واحد الكويس تاع اللبن. اللبن مع الحوت اصاحبي، حنا غنضربنا الحوت ونضرب اللبن. لا لا ما بلانش ياك، غتيقول لك ما خصكش تاكل اللبن مع الحوت ولا البيض مع الحوت، والله ما نعرف. ودابا صافي دابا ضربت الحوت بلا بلا، والله الا جات طلعت تفكر مع صاحبي ضربنا الحوت. هذه هي ماكينه الكفته. بسم الله. باي. يلاه بدا كيتشارج. هذه 10، هذه 10. تقلب التليفون على راسك. كتحل و normalement كتحل باش كتنقى. ها انت سيدي، هادشي راه اول مره تنكتشفوا انا وياكم. ها كتحل normalement من هنا، ما تكونيش خاسرانه بزاف فيك حقاش ما شفتهاش. وفيها ها هذا هو normalement المضا ديالها واقيلا. زيد سيدي، وهذا هو اللي كيضرب، هذا هو اللي كيحل الكفته. زعما هذا صيفط لي السميه، صيفط لك invitation، صيفط لي السميه ديال l'application. شوف كيطلق واحد الماده. دابا هادي انا اللي داير اخويا، فهمتي؟ كتبين معايا اللي ديال انا ياك، ما تصدعش واقيلا. وهذه هي كتحيد، هادي اللي داير انت واعره. OK هذه هي كتحيد، كلشي كيتحيد، كلشي كيتفصل، كلشي كيتفصل. ماشي مشكل. واخا سيدي مزيان، قبلني اخويا. بغيتي تخدم، بغيتي تخدم نصوبوك فيتا، نصوبوك فيتا في هاد العيد هذا. اش بالك نديرو شي clan ديالنا ديال OK. على اي حال سيدي قال لك سيدي كنركب هادي، هاد العصيه كنركبوها نعمو ليه هنا. زيد جا الماكينه نديرو حتى انا كنسدوها هادي. جا الماكينه. جا الماكينه. لا انا بغيتها غتخدم. ايوا وكطلع. زيد بان لك طحن ليه ولا ما طحنش ليه؟ جاب الدجاج. محال اخويا. بان لك اخي طارق تعكس ليه الدجاج طحنو محال. تريقلات شي حاجه اللي كثير. لا لا بحال الماس الدجاج بحال الناس لصقات صاحبي يجربيها. زيد اسيدي نبقى ندير نعمو ليه اللحيمات، انا نخشي اللحم هنا ونبقى ندور. نبدا تدور، بدا تطحن الكفته. ها هو اللحم، كتحط اللحم وكطحن. غنطحن راسي، شوف راسي واش تطحن. بسم الله حبيب الله. اي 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 كطحن. غنستقطحن راسي. خوف لا مزيان ça marche. تتزعزع، تتزعزع. المهم هادي تطحن وكتحاول، فهمتيني؟ طحن وحاول، الا انت طحنها بالعقل. انا غادي نغسل هاد الماكينة. كي دايرة من الداخل. الا انت طحنها بالعقل. هادشي نيور. هادشي نيور دورو دورو تيخرج. انا غادي نغسل هاد الماكينة مزيان. عاد نمشي عند الجزار انايا بحال الدراري. دوز بلوك تعيش حياة ديال المزوجين. حياة واعرة اخويا. حياة واعرة عنده الصاد، ما تيعكش، فهمتي؟ ما تيعكش تبارك الله. مرة تيطحن ب 10 دراهم. نبدا ندير بحالو تا شفت الكاميرا ونبدا نفلوك. مليح هاد اللعيبة. ما كتشري ماكينة الكفتة هي ب 100 درهم وطحن مع راساتك تتشبع. اش طاحت من هنا شوية طحن صاحبي قال نعملو الصدر. واحد الله ها جوج ديال الطروفه، يلا طحن. تفرج تفرج. زيد اسيدي الكفتة. انا عرفتي وما طحنش الكفتة غنضربها مع الحيط. والكفته وحلات. ها هو ديال طرف واحد اخر. هادشي بحال هاد ديال لا دا ساهل. وقال خصو يدفع من الفوق. دابا هاد اللعيبة دايرة بحال هكا، وقال خصو يدفع بشي حاجة، فهمتي؟ ما يمكنش هذاك. وهذاك الشيء تسرط اصدقاء. نص كيلو ديال الكفتة كفته. هاد الموسيقى ضربونا copyright. وطارق. yep صافي تيت كاع. وبقى الدوار اخي زوج بلوك حتى الصباح. راه ما تدور. الكفتة ما بغاتش تمشي، فهمتيني؟ الو شوف طحنا تبقى الفوق. والو ما كيخرج والو. وانت mauvaise affaire، داكشي ولا كفته هنايا ومبغاش يخرج من هنا كاع. مزيانه اللي طحنا يجبد الكفتة من هنا. قلت لي ديال الهوج اخويا طارق vrai. والو فيديو شالو في الخوا. خرج عندنا واحد طريف. تتفرج صافي رايا. انا كنستالي واحد l'application هناك سميتها. خرجت الزيت العنكوريه. لا الزيت. خرجت الزيت العنكوريه ديال الماكينة. من هنا خرجت الزيت العنكوريه. طيران براسك. شوف شوية. الماكينة هادي ne marche pas، ما خداماش ياك، ما خدمة بقات واحلات. محمد واش عرفتي علاش هاد الماكينة راه ديال الحوت راه ماشي قلت بقات واحله تما. حتى بقات واحله ما بغاتش تدوز. الماكينة هادي عطينا نشري. طيب هادشي هو ديال هادشي اللي كاين. السؤال ديال الحلقة واش عمرو فايت هرب ليك شي فريخ؟ واش هرب ليك؟ لا ولكن طلقتو مان، فايت طلقتو وسالينا بالك. المهم الدري ديال اليوتيوب حيد علينا الشاط. المهم الدري ديال اليوتيوب هذا هو الفيديو ديال réaction مع زوج بلوك، الفيديو ديال زوج بلوك. تلاقاو في فيديو الجاي، غندير لكم فيديوهات ونبدا ندير فلوغات ان شاء الله.